شباب خلص بقى، خلص يا شباب، لك انا شو جابني على الشام انا؟ الله يسلمك يا رب، يخليك ربي. اي والله الحمد لله هيك مبسوط بالشام وكذا بعد غياب سنين طويلة. اي والله بس يقبش؟ شو؟ عن جد؟ ايه. oh my God. ايه ايه بس خليني بس عن جد، عن جد، طب عن بس جد خليني يقبش؟ ما يسكر. طب ما يسكر، ما يسكر. طب بس لسكر شوي بس، يلا بحجة برجع بحكي معك. bye عن bye. جد عن جد هذا انت؟ طيب انه ايه، انه ايه ان شاء الله بتمشي يا رب. حالي عن جد عم شوفك إيه شو هون. مين انا يعني؟ امتى اجيت لهون؟ والله من كم يوم كيف اجيت اجيت يعني على الشام؟ بالطيارة. شلون بدي اجي يعني؟ يا عن جد؟ ايه. لا انت عن جد عن جد هيك حقيقة؟ لك ايه ايه ايه، بس اسمي توفيق مو يقبش. طيب معلش خليني اقول لك يا ابوش، معلش. طب خلص يقبش، ايه ماشي. يا الله معقول شو مهضوم. الله يخليك يا رب، الله يخليك يعني خجلتيني. شو بدي اقول لك؟ عن جد بتعرف انه انا من اكثر فانزاتك، بتعرف انه حافظه كل والله والله انتم اخواتي، والله يخليك يا ربي عن جد. فينا ناخذ صورة وفيديو سوا please؟ شو صلبط القصة؟ دخيل قلبك انا، يلا ناخذ صورة وناخذ فيديو، نبلش بالفيديو. يلا شو اسمك انت؟ دانا. كمان؟ سبحان الله نفس الشيء، سبحان الله. ايه تا شرفي بقى لنشوف. يا طب طولي بالك شوي، طولي لك، طولي بالك رقبتي، طولي بالك لك، طولي بالك شوي يا بنت الحلال. هاي دندون كيفك؟ شو الاخبار؟ oh my God يا جماعة مستحيل تخيلوا اليوم. oh my God حبيبي. حبيبي؟ شو عم تعملي هون انت؟ حبيبي بس شوي. ايه تفضلي تليفونك. طيب الموضوع مو مثل ما انت فهمته، هو الموضوع انه هي بتتابعني فحبت تتصور معي. بتعرفوا ولا حرف، وقفي على جنب. حبيبي بس وقفي على جنب ولا حرف. انا اسف ما قصدي سبب لكم مشكلة مع بعض، هو كل الموضوع انه هي حبت شافتني وهي بتتابعني. انت ليش ما صورتها احلى بتطلع اذا حملتها مثلا؟ لك لا شو احملها؟ عابطه وعم لا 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 لا، هي اللي عبطتني. الله يوفقك. انت اللي ماسك ولا حرف. اسمع هلا الموضوع انه هي بتعرفني. حبيبي هي بتعرفني وحبت تتصور معي، فهيك القصة. فما مين حضرتك انت حتى هي بتعرفك يعني؟ شو هذا اللي بيدك انت؟ مشط. ايه حبيبي الموضوع انه هي يعني اجت من هنيك، من هنيك حبت تتصور معي وتصورت معي. مين انت يعني حتى تتصور معك مثلا؟ حتى هي طب حدا بيطلع على ال social media. وطي صوتك كثير بتعيط. وقت هي بتجي لعندك حتى تتصور معك، مين انت بتكون حتى تتصور معك؟ يعني شو طب هي تصورت معي مو انا تصورت معها. والله انا اللي شفت انه انت اللي ماسك، لا تحكي ولا كلمة تكون عم بحكي انا. فهمتي؟ A few minutes later. يا حبيبي هي تصورت معي وخلصت السيرة. تركيبه الاساسية، تركيبه الاساسي مثل تبعك هي. لا خلص كم بقى عود على خليني مخي ضوج. ها ليك انا مخي تنا تنا. ها عود عاقل، خذ عروستك وتيسر يلا. لا تفوش وتعالى وطوطه حبيبي، حاكيني هون طلع فيني هون، لا تفوش وتعالى وطوطه. هلا سؤال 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 سؤال، هلا هون بالشام اذا سفقتك كف بدفع مخالفة شيء؟ نزل ايدك. طب خدها وتيسر. انت هيان كف ليش شريت؟ بتحب تجرب؟ إذا بتحب تجرب جرب، بس ما حلوة مد إيدي عليك قدام حبيبتك. تيسر يلا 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 تيسر. أخي خدها وتيسر، الله يوفقك. لك طب أنت بس شكلته حلو. يا حلا وبرك. لك واحد واحد. طولوا بالكم شوي. طيب أهلين وسهلين، أهلين. منيح. إيه. ما بدخن أنا، ما بدخن. معك قداحة؟ طب شباب فرصة سعيدة وخلص. انتو هلا تيسروا وفرطوا. انا بعتذر، انا اسف انه هي تصورت معي. وين بتنصرف هاي؟ بنك بالبركة اللي هي اللي بدك اياه. اخي خلص انا ما بدخن، ما بدخن، انا ما بدخن. عم بحكي معك انا. يا اخي ما بدخن، انا ما بدخن اخي، انا بعتذر كثير وحقك علي. وهي يعني صارت القصة وصدفه. ما بدخن. بتطول هون؟ ما بدخن. بس سيجارة. 10 seconds later. بس تفضل بس السيجارة. يا حبيبي الدخان يؤثر بالجنين، انا ما بدخن، ما بدخن. سيجارة واحدة. ما بدخن. شو بدك انت لك اخي؟ ما بدخن، حامل هم الدنيا مشان الله، ما بدخن. طيب خلص ان شاء الله عمره الباقي. يا عيني عليك. ليش ضايع؟ انت بتشمش عليه شيء؟ لا. طب مشان الله تيسر من هون، داخلي منك ومنه ومنه. ها انا شايفك. ثواني ثواني ثواني، انا شايفك على الراديو. على الراديو؟ على الراديو. والله؟ ايه. لا في صوت صورة؟ بعد عن جد عن جد. شو بدها؟ انا ما دخلني فيه. ايه اخي شو بدكم مني انتو؟ انا شايفك بس فهمني وين يا حبيبي شايفني على اليوتيوب، انا عايش بالمانيا وجيت زيارة على الشام وبسل برا، فهي القصة كلها. هاي رجالي؟ لك لك اترك الطاقية مشان الله اخي. لا اله الا الله، يا الله. قل لي شو حبيبي، انت بتشمش على شيء؟ لا والله. ليش عم تتبارد علي؟ ماني بتبارد. طيب حبيبي تفضل. شو بدك مني؟ 12 seconds later. ليش عم تتشفتر انت؟ اخي طول بالك، طول بالك، طول بالك شوي يا ابن الحلال، يا ابن الحلال، انا مستاهل القصة. Meanwhile. شباب خلص بقى، خلص يا شباب، لك انا شو جابني على الشام؟ انا اخي القصة خلص دعوه بتامين كل شخص. لك خلص، لك عم تسفقني ليلي يا اخي، لك طولوا اخي يا جماعة بتامين. لك لك خلص، لك خلص ما غير انت وياها. كن كن كن. لك والله بلعب فيك صدق انت وياها. عود عاقل، لا تعصبني. كان ارتفع الضغط عندي، صار عندي الضغط انا، صار عندي الضغط انا. شو هي؟ مي مي مي؟ ايه. اشرب مي. طول بالك، طول بالك. كن انت وياه، كنو كنو. Later. لا خلص بقى. خلص نزل لك ليش؟ نزل ايدها. لا شو صار له؟ نزل ايه، روح هناك لعن سماي انت. كف اسرع بسرعة. دا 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 دا. شو قلت؟ خذ هي خليها لا معها. لا. يلا اخرطني حبيبي. كف؟ طولوا بالكم. ايه والله لا اخرطك لا، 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 كفين والعن سلسفوني لك يخرب بيتك من حالك، يخرب بيتك جننتني. خلاص. طلعتني عن ديني. خلاص طول بالك. شو روق؟ خلاص عندي شو عندي. روق؟ زعلان زعلان. ساعات تتصوري معي. طول بالك. لك الو طول بالك. بدي صورك بكتب لي انت. A little later. بلعب فيك biceps انت وياه، biceps. نزل ايدها. كن انت وياه كن. هو اللي بلا، هو اللي بلا. نزل ايدك، نزل ايدك. هو روق اللي شوي، بلا. روق روق روق. صلي على النبي. طول بالك. صلي على النبي. روق. ما بدي اشرب مي، شو بدك؟ هدي شوي، روق. شو؟ روق. شو؟ نزل ايدك. طول بالك. خلص هدي. روق روق. شكله بيلعب شي شغله. هدي شوي، روق. ايه. خلص تمام. ابتسم. شو ها؟ ابتسم. ها ها. للكاميرا، للكاميرا. طول بالك، طول بالك. لشو؟ للكاميرا. انو كاميرا؟ نحن منصة طخي ونقي. منصة شو؟ طخي ونقي. يا والله لخليك تطخي. عم نمزح معك. يا والله لخليك تطخي. طول بالك، طول ولك بتطلعوا لي على الفيسبوك بشمطكم block، بتطلعوا لي على التيك توك بشمطكم block، إيه بتطلعوا لي على اليوتيوب. لا والله، لا والله. وحياة امي لالحقها على منصة طوال خليك تطخي.